الحسني. كار عامر بالبنات الاخوان، طالبات شدوهم طاكسيات البيضين براكوهم ما خلاوش الكار يزيد. شوفوا شنو واقع الاخوان هنا بمنطقة الحي الحسني بمدينة الدار البيضاء. طاكسيات براكاو كار عامر بالبنات. هاد البنات خرجوا من la fac غادي لديورهم في هاد الكار ديال واحد الجمعية اللي كدير نقل طلبه من la fac ديال عين شق الى مديونه، ولكن للاسف الاخوان طاكسيات لهم راي اخر، براكاو الكار من القدام من اللور وما خلاوش يزيد. هذا الكار عامر بالبنات الاخوان، طالبات اللي كيقراو هنا في la fac ديال طريق جديدة وعندهم ثلاثة ديال المراكب يعني باش يوصلوا لمديونه، فقرروا على انهم ينخرطوا في هذه الجمعية ويوصلوا لديورهم في هذا الكار. ولكن للاسف الاخوان، للاسف طاكسيات مازال كيتوافدوا على عين المكان بخصوص هذا الكار الاخوان. هانتوما شحال ديال الطاكسيات، شوفوا شحال ديال الطاكسيات، شوفوا شحال ديال الطاكسيات اللي جاو هنايا براكاو. خويا شحال كاينه من بنت لداخل؟ شحال؟ 50 بنت اللي كاينه لداخل. كار كله عامر بالبنات براكاو طاكسيات، 50 طالبه كاينه لداخل. انتم الاخوان شوفوا 50 طالبه كاينه لداخل في هذا الكار، للاسف براكاوهم طاكسيات البيضين ما خلاوهمش يزيدوا ويوصلوا للمديونه. والديهم كيتسناوهم، بنات خايفين مخلوعين دابا ما عارفين شنو غيديروا.